ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ تعالوا النهارده نعمل مع بعض الحمام الكداب بطريقه جميله جدا وسهله وبسيطه. عملته معاكم قبل كده بالرز، تعالوا بقى نعمله مع بعض بالفريك. وعملت بطاطس وعملت رز. تعالوا اقول لك عملت ايه عشان ما اطولش عليك الفيديو. بس قبل ما نبدا ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد مني. بص، انا عندي هنا وراك مخليه من العظم، والتوابل عباره عن ملح وفلفل وكاري وبابريكا وتوابل فراخ ومرقه دجاج بودر وحبهان بودر، ومعايا توم ومعايا صويا صوص ومعايا ليمون وخل وزيت. بصي، هبدأ احط هنا التوم وبحط الصويا صوص والزيت، ده زيت زيتون، وخل، معلقة من الخل كبيرة، وليمونتين كبار. وبعد كده بحط التوابل بتاعتي كلها. انا هكتب لك التوابل دي كلها في صندوق الوصف. وبعد كده انا بقلبها كويس جدا مع بعض. بصي، التوابل بسيطة جدا وموجودة عندنا. بعد ما بقلبها كويس بعد كده انا بجيب الوراك بتاعتي. طبعا انا غسلها حلو جدا محلول الملح. ببدأ احط التوابل وبقلبها من الجوانب كلها، بس بحاول ان انا ادخل التوابل كلها جوه الفراخ. وطبعا انت لما بتسيبي التتبيله وقت طويل في الحاجه بتشرب منها، بتبقى تدي طعم حلو قوي وبتستوي كمان معاكي بسرعه. كده بحطها بالجنب التاني. بصي، انا هنا بعد ما عملت التتبيله هنا سبتها في التلاجة، سبتها هنا كان نص يوم. وكل ما تسيبيها اكتر وتشرب من التتبيله تبقى معاكي طعمها حلو قوي بالشكل ده كده. بعد كده انا سبتها هنا في التلاجة. بقى تعالوا نعمل مع بعض الفريك. والفريك طريقته سهلة جدا وعملته معاكم قبل كده. بص، انا حطيت معلقة كبيرة من السمنة البلدي، وطبعا ممكن تعمليها بسمنة عادي يعني. بعد كده انا مقطعة هنا بصلتين كبار، هشوحها بس مع السمنة. ما تستنيش انها تحمر منك، تقلبيها كويس. وطبعا انا عندي الفريك نقعها هنا لمدة ساعة، وبعد كده صفيته. بصلة تبقى بالشكل ده كده. بعد كده بروح حاطة الفريك. انا هنا عملت كوباية فريك واحدة، واقلبهم كويس. والتوابل بتاعتها بسيطة جدا، انا بحطلهاش توابل كتير. بعد ما قلبتها كويس اهي. التوابل بقى عبارة عن ملح وفلفل وحبهان باودر. وانا هنا الحبهان حاطة معاها جوز الطيب مش كتير يعني. وبقلبهم كويس مع بعض. وانا هنا الفريك ما بحطلهوش مية كتير. بعد ما قلبته ببدأ احط حبة مية صغيرين جدا، لان كده الفريك هيكمل سواه اصلا مع الفراخ بتاعتي او اي حاجة انا بعملها بفريك. مجرد بس انها تشرب ميتها بروح قافلة البوتاجاز عليها بالشكل ده كده. تعالي بقى الوراك بتاعتنا سبتها نص يوم في التلاجة. انا هعملها هنا بورق الاسترتش. حطيت الوراك وابدأ احط الفريك جواها بالشكل ده كده. انا عملتها معاكم قبل كده بطريقة ان انا عملتها في صينية، لكن المرة دي انا هعملها بطريقة تانية خالص. بعد ما بقفلها كويس تحاولي بس تضميها على بعضيها كده. وبعد كده بتلفيها بورق الاسترتش كويس جدا. بصي بالشكل ده، سهلة قوي وبسيطة على فكرة. بصي كده
وانا بصراحة لقيت الطريقة دي لذيذة وبسيطة قوي وسهلة اكتر من انا اقعد اخيطها او اعملها بخلة. بس تقفليها كويس، وطبعا لما بتيجي تضميها كده بالورق الاسترتش من الجوانب بس كده، انا حطيت لها خياط، عملتها بفتلة بس عشان ما يتفتحش معاكي بالشكل ده كده. بص انا بعد ما عملتهم كلهم، بص لفتها عملتها من الجوانب الاطراف بتاعتها عملتها بخيط عشان ما تتفتحش منك. وبعد كده جبت الكيس الحراري حطيت فيها الوراك بتاعتي بالشكل ده كده. طبعا انا بخرج منها الهواء كويس قوي. كل ده انا مشغله الفرن عشان يبقى سخن معاكي. بقفلها كويس بالشكل كده. ان في ناس كتيره قوي بيزهقوا من اللف الوراك، نقعد بقى نخيط بنعمل بالخله. لا، الطريقه دي سهله قوي وهتعجبك. بعد كده انا حطيتها في صينيه بالشكل كده، وبعد كده انا بحط في الصينيه بتاعتي ميه. بصي هي اخدت معايا بالظبط ساعتين الا ربع. وزي ما قلت لك قبل كده، انت لما تيجي تبصي في الفرن لقيتي الميه نشفت، بتحط لها ميه تاني سخنه فيها. واهو بصي طلع معايا، بصي عامل ازاي. على فكره انا مشغلتش الشوايه خالص، وبقيت الفريك اللي فاض انا كملته بقى ميه، وطيت النار عليه وكملت سواه، وعملت معاها بطاطس وعملت معاها رز. على فكره طريقه سهله جدا وعجبتني عن اي طريقه تانية انا عملتها فيها. ويا رب يكون الفيديو عجبك النهارده. ولو عجبك بقى الفيديو ما تبخليش عليا بقى بلايك وشير. ولو اول مره تشوفيني يا ريت تشتركي في القناه مطبخ نيمو طلعت. والف هنا وشفا.